مرحبا بكم خوتي خواتاتي المغاربة فين ما كنتو في جميع بقاع العالم، متابعي قناة كل نهار يجيك خبر لباب الدار. توصلنا بخبر عاجل، إذا مرحبا بكم في فقرة خبر عاجل لقناتكم المفضلة. إذا خوتي خواتاتي المغاربة فين ما كنتو في جميع أنحاء العالم، سنة سعيدة 2021 تدخل عليكم بالخير والربح والصحة والسلامة وطول العمر. قناتكم المفضلة كل نهار يجيك خبر لباب الدار غادي تستمر معكم بنفس الوتيرة وبنفس الوفاء. أول خبر جبناه لكم هذه السنة تمديد آجال قبول سيارات المهاجرين المغاربة بالمغرب إلى غاية شهر يونيو المقبل بسبب تداعيات كورونا، وعلى كل واحد انتهى أجل تواجد سيارته بالمغرب سواء سنة 2020 أو من هنا حتى يونيو 2021 يتوجه لإدارة الجمارك باش يسوي الوضعية نتاع السيارة ديالو للحصول على بطاقة القبول الجديدة. إذن أصدرت إدارة الجمارك والضرائب الغير مباشرة دورية يوم 28 دجنبر 2020، وهي الدورية رقم 6123 على 313. موضوعها تمديد الآجال تاع القبول المؤقت للسيارات السياحية المستوردة من طرف الخواص الغير مقيمين بالمغرب. اسمحوا لي نقرأ عليكم الدورية لأنها باللغة الفرنسية، ومن حين لآخر نترجم الكلام إلى استدعاء الأمر ذلك. إذن objet Covid-19, prorogation du délai d'admission temporaire des véhicules de tourisme importés par les particuliers non résidents au Maroc. المرجعية la circulaire 6072 du 17 juillet 2020. Dans le cadre des mesures prises par l'administration en vue d'atténuer les effets induits par la crise sanitaire actuelle, il a été décidé par circulaire visée en référence d'autoriser le report jusqu'au 31/12/2020 du délai de validité des admissions temporaires AT des véhicules de tourisme arrivant à échéance au cours de l'année 2020. À présent, et compte tenu de la persistance des difficultés des déplacements à l'international, il a été décidé de proroger le délai de validité des AT précités jusqu'au 30/6/2021 sans suite contentieuse. إذن بعد الإشارة للصعوبات ديال التنقل نتاع المهاجرين المغاربة بسبب إجراءات كورونا، الدولية كتعلن أنه تم تمديد هذا التاريخ اللي كان أصلا واحد المذكرة عفات المهاجرين المغاربة والمغاربة غير مقيمين من بعض الإجراءات، كانت مددته ل 31/12/2020. نفس تمديد نفس الهدف خلى مديرية الجمارك تمدد 6 أشهر إضافية بلا ما يكون حتى شي متابعات قانونية. Pour la concrétisation de cette mesure, il sera procédé à la modification automatique sur le système informatique de cette administration du délai de validité des AT concernés pour tenir compte du nouveau délai susvisé. Aussi, les titulaires des AT concernés ou les personnes autorisées à utiliser les véhicules admis temporairement sont-ils invités à se rapprocher des services douaniers proches de leur lieu de résidence au Maroc pour se procurer les nouvelles cartes d'AT. Enfin, cette mesure sera appliquée également au cas d'AT des véhicules de tourisme arrivant à échéance durant le premier semestre de l'année 2021. Toute difficulté d'application sera communiquée à l'administration centrale sous le timbre de la présente. إذن
المذكرة واضحة. كما قلت هناك تمديد لغاية 21 يونيو 2021 بموجب هذه المذكرة. أعيد أخوتي خواتاتي المغاربة، بسبب كورونا هناك تمديد أجال قبول سيارات المهاجرين المغاربة بالمغرب إلى غاية نهاية يونيو 2021. والمذكرة كتلح على أنه على كل من انتهى أجل تواجد سيارته بالمغرب سواء سنة 2020 أو النصف الأول من 2021 ضروري توجه لإدارة الجمارك لتسوية وضعية السيارة ديالو للحصول على بطاقة القبول الجديدة. حظ سعيد وسنة سعيدة لكل المغاربة في جميع بقاع العالم.